السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة ان شاء الله هعمل طريقة تفريز الملوخية. شفتها في قناة اسمها قناة بيتك بسيط مع فطومة. وقلت هجربها واشوف فعلا لانها عملتها بطريقة حلوة جدا وسهلة وغريبة في نفس الوقت. اول حاجة غسلت الملوخية زي ما انا عملتها كده بعد ما قرطفتها، وجابت قماشتين فوق بعض، يعني القماشة دي تحتيها قماشة تانية، وحطت عليها الملوخية. بعد كده حطت الملوخية على القماشة وابتدت تلم الاربع اطراف بتوع القماشة الاولانية بالطريقة دي، وقفلت عليهم القماشة التانية برضو. وطبقتها كويس وعملت خطوة بقى، يعني انا مش عارفة انا هعملها وربنا يستر. هي حطت القماشة كده اللي فيها الملوخية جوه الغسالة وشغلت برنامج العصر، فانا هجرب وهشوف. البرنامج اهو اسمه الدوران سريع، هو لسه شغال. القماشة اهي ولا اتفكت ولا اي حاجة، زي ما هي جابت فعلا. نفتح بقى كده كده اهو. انا فتحت عليها، هي تعتبر نشفت بس مش قوي برضو. هنشفها جامد بالقماشة ونكمل الخطوات. هنا بقى الخطوة اللي بعدها، كنت حاطة حلة فيها مية بتغلي على النار، وهبتدي ان انا اسقط فيها الملوخية. هنقلبها تقليبة واحدة بس في المية اللي بتغلي دي ونطلعها نصفيها على طول. كده هبتدي ان انا اصفيها، يعني يعتبر نزلناها المية بس وطلعناها على طول. لو في مصفى طبعا ينفع تتحط جوه الحلة افضل بالملوخية وتطلع كده على طول مرة واحدة، يبقى اسهل من كده بكتير. هنا الملوخية اهي بعد ما اتصفت خالص، ومعايا كمية بسيطة من المية. هبتدي ان انا احط الملوخية في الكبة ونشوف اذا كانت هتحتاج مية في الضرب ولا لا. حطيت الملوخية في الكبة وهحط عليها حاجة بسيطة من المية وابتدي ان انا اضرب كده. شكل الملوخية بعد ما اتضربت في الكبة ده القوام بتاعها. المفروض الطريقة دي بتتعمل ليه؟ عشان تحتفظ باللون بتاعها الاخضر مهما قعدت في الفريزر. والوصفة دي حسب القناة اللي انا شفتها فيها ما قالت انها بتاعت شركة ادفينا. فانا جربتها بصراحة اهوت، وهحطها برضو في اكياس وهنشوفها مع بعض. هي طلعت باللون الجميل ده طبعا بعد ما حطيتها في الاكياس. طريقتها سهلة جدا وبسيطة، وبصراحة عجبتني قوي، وممكن تخليني فعلا. انا دايما بشتري اكياس ملوخية جاهزة بصراحة، اول مرة احاول ان انا افرز الملوخية دي. فاللون هو اللي شجعني لما شفت الطريقة في القناة دي. اذا عجبتكم الوصفة يا ريت تعملوا لنا لايك، وتشتركوا في القناة لو ما اشتركتوش. وشكرا لصاحبة الوصفة.